مرحبا بكم أعزائي المشاهدين في فيديو جديد. اليوم سوف نتعلم حياكة هذا الفستان الرائع، فستان كروشيه بنمط الزهور. سوف نستخدم في الحياكة هذا النوع من الخيوط، فتلة رفيعة، خيطين مزدوجين. وزن الحبة الواحدة 100 جرام، الطول 475 متر. سوف أستخدم في الحياكة أيضا هذه الإبرة رقم 1.75. نبدأ بإنشاء سطر غرز سلسلة مؤلف من عدد 90 غرزة. أنهينا الآن سطر السلسلة، نصل الطرفين مع بعضهما. ننتقل إلى السطر الثاني، نبدأ ب3 غرز سلسلة وهي تعتبر العمود الأول. في الغرزة الثانية ننشئ عمودين بلفة واحدة داخل الغرزة. في الغرزة الثالثة ننشئ عمود واحد بلفة واحدة. في الغرزة الرابعة ننشئ عمودين بلفة واحدة، ونتابع حياكة باقي السطر بهذا النمط، عمود زائد عمودين. أصبح لدينا الآن عدد العواميد 130 عمود. ننتقل إلى السطر الثاني، نبدأ ب4 غرز سلسلة، نتخطى غرزة ونضع في الغرزة التي تليها عمود بلفة واحدة. الآن غرزة سلسلة أيضا، نتخطى غرزة نضع عمود في الغرزة التي تليها. نتابع باقي السطر بهذا النمط. أنهينا السطر الثاني بعدد 66 مربع. السطر الثالث ننشئ غرزة منزلقة داخل المربع الأول، ونصعد ب3 غرز سلسلة، نضع داخل الغرزة 3 عواميد بلفة واحدة، يصبح العدد 4. نتخطى مربع، في المربع الثاني أيضا ننشئ عدد 4 عواميد بلفة واحدة. نكرر هذا النمط لنهاية السطر. السطر الرابع نبدأ ب3 غرز سلسلة وهي العمود الأول. الآن نضع داخل الغرزة 3 عواميد بلفة واحدة، يصبح العدد 4. في المثلث الثاني هنا أيضا نضع 4 عواميد. نكرر النمط لنهاية السطر. أنهينا الياقة بهذا الشكل، قسمناها إلى 4 أقسام. لدينا هنا الجهة الأمامية للفستان عدد 8 مربعات، الأكمام والجهة الخلفية عدد 7 مربعات لكل قسم. نبدأ الآن بالسطر الخامس، نصعد ب3 غرز سلسلة
وهي تعتبر العمود الأول. في الغرزة التي تليها ننشئ عمود بلفة واحدة ومن ثم غرزتين سلسلة، ونتابع عمودين بلفة واحدة. بهذا الشكل أتممنا أول زاوية من زوايا خط الكتف. عند كل ماركر سوف نصنع زاوية. نتابع الآن حياكة سطر غرزة العمود لنصل إلى الماركر الثاني. وصلنا الآن إلى الماركر الثاني. نزيل الماركر ونبدأ بحياكة عمودين بلفة واحدة ومن ثم غرزتين سلسلة. نكرر أيضا عمودين بلفة واحدة. بهذا الشكل أنشأنا الزاوية الثانية. نتابع باقي السطر بنفس الطريقة. ننتقل إلى السطر السادس ونبدأ بنمط جديد. نصعد الآن ب3 غرز سلسلة وهي العمود الأول. العمود الثاني ننشئه من داخل العمود في السطر السابق. الآن داخل الزاوية ننشئ عمود بلفة واحدة، غرزتين سلسلة، عمود ثاني بلفة واحدة. تتشكل لدينا زاوية جديدة. نتابع الآن باقي السطر. العمود الأول من داخل العمود في السطر السابق، العمود الثاني في رأس العمود في السطر السابق. نكرر العمود الثالث من داخل العمود في السطر السابق، العمود الرابع في رأس العمود السابق. نكمل على هذا النحو لنهاية السطر. وصلنا الآن إلى الزاوية الثانية. أيضا نضع داخلها عمود بلفة واحدة، غرزتين سلسلة، عمود ثاني بلفة واحدة. تشكلت لدينا زاوية جديدة. نتابع الآن حياكة النمط. ننتقل الآن إلى السطر السابع. نصعد ب3 غرز سلسلة. السطر السابع معاكس لنمط السطر السادس. نبدأ بعمود برأس العمود السابق. الآن عمود داخل العمود السابق بهذا الشكل. ننشئ زاوية الآن مؤلفة من عمود، غرزتين سلسلة، عمود ثاني. نتابع حياكة النمط. عمود هنا من الداخل، العمود الثاني في الرأس، العمود الثالث من داخل العمود السابق، وهكذا لنهاية السطر. أنهينا القسم العلوي للفستان بهذا الشكل بعدد 7 أسطر. الآن سوف نصل الزوايا مع بعضها ونتابع حياكة الخصر. نجمع الزوايا مع بعضها بهذا الشكل ونتابع حياكة البدن. أنهينا القسم العلوي للفستان بعدد 17 سطر. المقاس من خط الكتف إلى الأسفل 15 سنتيمتر. ننتقل الآن لحياكة التطريز على الياقة. نمط التطريز على الياقة. نبدأ ب3 غرز سلسلة وهي العمود الأول. ننشئ الآن 3 عواميد داخل الغرزة الأولى، يصبح العدد 4 عواميد. نتخطى 3 غرز. في الغرزة الرابعة ننشئ أيضا 4 عواميد بلفة واحدة. نكرر، نتخطى 3 غرز. في الغرزة الرابعة أيضا ننشئ 4 عواميد، ونتابع بهذا الشكل لنهاية السطر. طبعا سوف نتم حياكة سطرين متعاكسين بهذا النمط.
أتممنا حياكة اللياقة بهذا الشكل. ننتقل الآن إلى الخصر. نبدأ ب3 غرز سلسلة وننشئ عمودين داخل الغرزة الأولى، يصبح العدد 3 عواميد. في الغرزة الثانية ننشئ عمودين. في الغرزة الثالثة ننشئ 3 عواميد. إذن النمط عبارة عن 3 زائد 2. نتابع السطر بهذا الشكل. نبدأ الآن بتقسيم السطر الأول في الجزء السفلي للفستان. نبدأ ب7 غرز سلسلة، نتخطى غرزة وننشئ 3 غرز حشو. نكرر 7 غرز سلسلة، أيضا نتخطى غرزة وننشئ 3 غرز حشو. نتابع السطر بهذا الشكل. ننتقل إلى السطر الثاني ونبدأ بنمط المثلثات. لدينا هنا 7 غرز سلسلة. في أول غرزة ننشئ 3 غرز وهي العمود الأول، هنا الرأس. الآن نتخطى الغرزة الثانية ونضع في الغرزة الثالثة عمود ثاني. نتخطى الغرزة الرابعة ونضع في الغرزة الخامسة عمود ثالث وهي غرزة الرأس. الآن 3 غرز سلسلة أيضا من الطرف الثاني. نبدأ بغرزة عمود، أيضا نتخطى غرزة نضع عمود ثاني، أيضا نتخطى غرزة ونضع عمود ثالث. بهذا الشكل أصبح المثلث. في الوسط هنا ننشئ عمود ونبدأ بمثلث جديد. في الغرزة الأولى في الأسفل ننشئ عمود، نتخطى غرزة وننشئ عمود ثاني، أيضا نتخطى غرزة وننشئ عمود ثالث في الرأس. الآن 3 غرز سلسلة ونتابع من الطرف الثاني 3 عواميد بنفس الطريقة. ننتقل إلى السطر الثالث في النمط. نصعد ب3 غرز منزلقة، نصل إلى هنا في الأعلى. نضع 3 غرز حشو داخل الفتحة. الآن 5 غرز سلسلة. في الفتحة الثانية أيضا 3 غرز حشو. 5 غرز سلسلة، 3 غرز حشو، ونتابع بهذا الشكل. السطر الرابع في النمط. نبدأ بغرزة منزلقة، نأتي إلى وسط المثلث، نصعد ب3 غرز سلسلة وهي العمود الأول، ومن ثم غرزتين سلسلة. الآن هنا في الغرزة الثانية نضع عمود، في الغرزة الثالثة عمود، في الغرزة الرابعة عمود. يبقى لدينا غرزة من الطرف الثاني أيضا. نتابع غرزتين سلسلة وعمود في رأس المثلث، غرزتين سلسلة، 3 عواميد في السلسلة في السطر السابق. أنهينا نمط الدانتيل. الآن سوف نكرر النمط بداية من السطر الأول، وهو عبارة عن 3 غرز حشو، 7 غرز سلسلة، 3 غرز حشو، 7 غرز سلسلة. سوف نبدأ التقسيم بهذا الشكل. في رأس العمود هنا نضع غرزة حشو، في المربع هنا نضع غرزة حشو ثانية، أيضا في المربع هنا في نهاية السطر سوف نضع غرزة حشو، يصبح العدد 3 غرز حشو. نتابع الآن 7 غرز سلسلة. الآن في النمط الثاني
داخل المربع غرزة حشو، في رأس العمود غرزة حشو، داخل المربع الثاني غرزة حشو، يصبح العدد 3 غرز. نتابع 7 غرز سلسلة. نكرر النمط بهذا الشكل. أنهينا عدد 4 أنماط. الآن سوف نتابع حياكة 4 أسطر نمط المثلثات. نصعد ب3 غرز سلسلة، ننشئ عمودين، في رأس كل غرزة عمود، يصبح العدد 3. داخل الفتحة هنا ننشئ عمودين، يصبح العدد 5. الآن في الوسط 3 غرز سلسلة، من الطرف الثاني أيضا 5 عواميد. هنا في الأسفل سوف نتخطى العمود الذي في الوسط. نتابع إنشاء المثلث الثاني بعدد 5 عواميد زائد 5 عواميد. السطر الذي يليه وهو السطر الثالث في المثلثات، لدينا هنا العمود الأول، نتخطاه وننتقل إلى العمود الذي يليه، نصعد ب3 غرز سلسلة وننشئ عدد 3 عواميد، يصبح العدد 4. داخل الفتحة ننشئ عمود، 3 غرز سلسلة، عمود ثاني. نتابع الآن من الطرف الثاني 4 عواميد بهذا الشكل، أصبح لدينا العدد 5. الآن في الوسط هنا لدينا عمودين نتخطاهما وننتقل للمثلث الثاني، نصعد ب4 عواميد، في الرأس نضع عمود، 3 غرز سلسلة، عمود ثاني، ونتابع من الطرف الثاني أيضا 4 عواميد. بهذا الشكل أنهينا الجزء السفلي للفستان. لدينا هنا 4 أسطر مثلثات بعدد 5 عواميد، 3 غرز سلسلة، 5 عواميد. في الوسط هنا تخطينا عمودين بين المثلثين. تابعنا بعد ذلك حياكة نمطين. تابعنا هنا حياكة الأكمام، عدد الأسطر 24 سطر. بعد ذلك الكشكش، نمط ونصف النمط، عدد المثلثات 12 مثلث. ننتقل الآن لحياكة الزهور. نبدأ بسلسلة مؤلفة من 100 غرزة. السطر الأول في النمط نبدأ بإنشاء عمود داخل الغرزة الرابعة بلفة واحدة، غرزة سلسلة، نتخطى غرزة وننشئ عمود ثاني، نكرر غرزة سلسلة، نتخطى غرزة وننشئ عمود ثالث. نتابع بهذا الشكل لنحصل على 49 مربع. ننتقل الآن لحياكة أوراق الزهرة. نبدأ في المربع الأول بإنشاء 5 عواميد بلفة واحدة،
داخل المربع. في المربع الثاني نضع غرزة حشو. في المربع الثالث ننشئ 5 عواميد بلفة واحدة. في المربع الرابع غرزة حشو. نتابع حياكة 5 ورقات بهذا النمط. بهذا الشكل أنهينا القسم الأول. القسم الثاني نبدأ بغرزة سلسلة ومن ثم 5 عواميد بلفتين داخل المربع. أيضا غرزة سلسلة. في المربع التالي غرزة حشو. نتابع حياكة 10 ورقات. ننتقل الآن إلى القسم الثالث. نبدأ بغرزتين سلسلة، 5 عواميد ب3 لفات داخل المربع. من الطرف الثاني أيضا غرزتين سلسلة وغرزة حشو. نتابع حياكة 10 ورقات. بهذا الشكل أنهينا نمط الزهرة الكبيرة. نمط الزهرة الصغيرة مؤلفة من عدد 50 غرزة سلسلة و24 مربع. نمط الأوراق 5 ورقات بنمط عمود بلفة واحدة و7 ورقات بنمط عمود بلفتين. ننتقل الآن لحياكة الغصن. نبدأ ب10 غرز سلسلة وهي غرز الساق. الآن نمط الورقة الأولى 7 غرز سلسلة، ونعود بغرزتين حشو، عمودين بلفة واحدة، نكرر غرزتين حشو، نصعد ب4 غرز سلسلة نمط الساق، ونبدأ بورقة ثانية بعدد 7 غرز أيضا، نكرر غرزتين حشو، عمودين بلفة واحدة، غرزتين حشو. أيضا نتابع باتجاه الأعلى 5 غرز سلسلة. الآن نعود باتجاه الأسفل ب4 غرز منزلقة، نصل إلى الورقة هنا، ننشئ ورقة جديدة بعدد 7 غرز. أيضا نتابع باتجاه الأسفل ب4 غرز منزلقة، نتابع أيضا إنشاء ورقة جديدة بعدد 7 غرز سلسلة. نتابع الآن 10 غرز منزلقة، وبذلك ينتهي لدينا الغصن.
لحياكة الورقة نبدأ بعدد 16 غرزة سلسلة. الآن نعود ب7 غرز منزلقة وهي غرز الغصن. الآن الغرزة الثامنة غرزة حشو، ومن ثم عمودين بلفة واحدة، عمودين بلفتين، عمودين بلفة واحدة، يصبح العدد 6 عواميد. عند الرأس في آخر غرزة نضع 3 غرز حشو. نكرر من الطرف الثاني عمودين بلفة واحدة، أيضا عمودين بلفتين، ومن ثم عمودين بلفة واحدة. الآن غرزة حشو وغرزة منزلقة نهاية الورقة. نموذج تركيب الزهور بين كل زهرة وزهرة. هنا يوجد 3 مثلثات. ننتقل معكم الآن لمشاهدة طريقة تركيب الزهور.
الزهرة باللون الوردي مؤلفة من 7 غرز سلسلة وعدد 6 عواميد بلفتين. ننتقل الآن إلى المقاسات. الطول الكامل للفستان 42 سنتيمتر. عرض الخصر 21 سنتيمتر. طول الأكمام 22 سنتيمتر. بهذا أعزائي نكون قد وصلنا إلى نهاية الفيديو. أشكركم على حسن المتابعة ودمتم بخير.